بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. تحل علينا نعمته وبركته من الآن وإلى الأبد آمين. أقرأ بنعمة المسيح جزء من الإصحاح 19 في إنجيل معلمنا متى البشير من عدد 16 لآخر الإصحاح في عدد 30. وإذ واحد تقدم وقال له: أيها المعلم الصالح، أي صلاح أعمل لتكون لي الحياة الأبدية؟ فقال له: لماذا تدعوني صالحا؟ ليس أحد صالحا إلا واحد وهو الله. ولكن إن أردت أن تدخل الحياة فاحفظ الوصايا. قال له: أية الوصايا؟ فقال يسوع: لا تقتل، لا تزني، لا تسرق، لا تشهد بالزور، أكرم أباك وأمك، وأحب قريبك كنفسك. قال له الشاب: هذه كلها حفظتها منذ حداثتي، فماذا يعوزوني بعد؟ قال له يسوع: إن أردت أن تكون كاملا فاذهب وبع أملاكك واعط الفقراء، فيكون لك كنز في السماء، وتعال اتبعني. فلما سمع الشاب الكلمة مضى حزينا، لأنه كان ذا أموال كثيرة. فقال يسوع لتلاميذه: الحق أقول لكم أنه يعثر أن يدخل غني إلى ملكوت السماوات. وأقول لكم أن مرور جمل من ثقب إبرة أيسر من أن يدخل غني إلى ملكوت الله. فلما سمع تلاميذه بهتوا جدا قائلين: إذن من يستطيع أن يخلص؟ فنظر إليهم يسوع وقال لهم: هذا عند الله غير مستطاع، ولكن عند الله كل شيء مستطاع. هذا عند الناس غير مستطاع، ولكن عند الله كل شيء مستطاع. أجاب بطرس حينئذ وقال له: ها نحن قد تركنا كل شيء وتبعناك، فماذا يكون لنا؟ فقال لهم يسوع: الحق أقول لكم أنكم أنتم الذين تبعتموني في التجديد، متى جلس ابن الإنسان على كرسي مجده تجلسون أنتم أيضا على 12 كرسيا، تدينون أسباط إسرائيل 12. وكل من ترك بيوتا أو إخوة أو أخوات أو أبا أو أما أو امرأة أو أولادا أو حقولا من أجل اسمي يأخذ 100 ضعف ويرث الحياة الأبدية. ولكن كثيرون أولون يكونون آخرين، وآخرون أولين. نعمة الله الآب تكون مع جميعنا آمين. قبل ما ابتدي تأمل هذه الليلة، بكرة بنعمة المسيح بنحيي التذكار الرابع لنياحة البابا الأنبا شنودة الثالث، اللي عشنا في حبريته الطويلة وصار معلما وخادما وناشرا للكرازة على مدى عقود كثيرة. وتذكاره اللي بنتذكر أتعابه وخدمته ومحبته الدائرية للأديرة وللرهبان وللحياة الدائرية والرهبانية النقية، وبنتذكر كل أفضاله، وبنتذكر ويا القديسين اللي قالوا عبر الكتاب كله سواء بالتصريح أو بالتلميح: كثيرون تعبوا ونحن دخلنا على تعبهم. وبنعمة المسيح بكرة نصلي القداس في دير أنبا بشوي، ويبقى فيه فرصة طيبة لرسامة عدد من الآباء الكهنة. كمان بهنيكم بيوم السبت عيد الصليب، وهو أحد الأعياد اللي دايما تيجي في فترة الصوم المقدس، وتاريخه ثابت زي ما احنا عارفين. وعيد الصليب
هو العيد الوحيد اللي بيتكرر مرتين في السنة، مرة في مارس برمهات ومرة في توت في شهر سبتمبر في بداية السنة القبطية. كل سنة وحضراتكم بخير. زي ما ابتدينا في بداية الصوم، بنختار في هذا العام إنجيل قداس يوم الخميس من كل أسبوع، وبنحاول نكتشف بعض الأسئلة اللي ممكن كلمة الله تطرحها على الإنسان. أناجيل فترة الصوم كلها، أناجيل القداس في كل الأيام هنلاقي فيها هذه الملاحظة المدهشة. توجد طائفة من الأسئلة، بعضها أسئلة صريحة موجهة مباشرة، وبعضها أسئلة بالتلميح، وغالبا نلاقي في فقرة الإنجيل إجابة على السؤال. فكأن أسئلة الله من خلال أناجيل الصوم فرصة طيبة إن الإنسان يفحص ذاته. كتير من البشر يقول لنفسه أنا كويس، أنا كويس، الخطايا اللي بيقولوا عليها ديت مش موجودة، أنا كويس. ولكن أحد فوائد فترة الصوم وخاصة الصوم المقدس هو فترة علشان الإنسان يكتشف نفسه أكثر وأكثر. فممكن تكون أنت لسه ما اكتشفتش نفسك، وبصورة أدق ربما لا تكون قد اكتشفت ضعفك، وبصورة أكثر دقة ربما تكون قد اختفت خطية ما في حياتك أو في وسط انشغالك وما انتش ملتفت إليه. فقرة الإنجيل بتاعت النهاردة فقرة جميلة وفيها تأمل لطيف خالص. أولا فقرة الإنجيل اللي قريتها مليانة أسئلة. يعني الشاب الغني اللي راح للمسيح قال له ماذا أعمل لأرث الحياة الأبدية؟ ماذا أي صلاح أعمل لتكون لي الحياة الأبدية؟ ده طلب في صورة سؤال. لكن السؤال اللي هركز عليه السؤال رد فعل التلاميذ بعد قصة الشاب الغني. قالوا للمسيح كده: من يستطيع أن يخلص؟ في عدد 25: فلما سمع تلاميذه بهتوا جدا قائلين إذن من يستطيع أن يخلص؟ ده الطريق صعب قوي، الطريق صعب، مين بقى هيقدر عليه؟ انت يا يسوع بتحط قدامنا امور صعبة مش هنقدر نمارسها كبشر. وابتدى يشرح الشرح اللي هنتكلم فيه النهاردة. لكن قبل ما ندخل في الإصحاح عايزك تقارن بين أمرين. قبل ما يذكر موضوع الشاب الغني والقصة بتاعته المعروفة لمعظمنا، المسيح قال عبارة من سطرين، قال كده: دعوا الأولاد يأتون إلي ولا تمنعوهم لأن لمثل هؤلاء ملكوت السماوات. وبعد شوية لما اتكلم مع الشاب الغني على الموضوع بتاعه قال أنه يعثر أن يدخل غني إلى ملكوت السماوات. أرجوكم تضعوا الأمرين دول في مقارنة. دعوا الأولاد لأن لمثل هؤلاء ملكوت السماوات. سهولة الطريق أمام الأطفال. الآية الثانية: أنه يعثر أن يدخل غني إلى ملكوت السماوات، وصعوبة الطريق أمام طائفة معينة من الأغنياء اللي هنتكلم عليها بعد شوية. إذن هذه الفقرة الإنجيلية تقارن بين وضعين: سهولة طريق الأطفال إلى السماوات، ولا يقصد بالأطفال السن،
وصعوبة الطريق للسماوات للأغنياء، ولا يقصد الأغنياء بصورة عامة. وحط النقطتين دول في مقارنة أمامك وإحنا بنتكلم من يستطيع أن يخلص. الشاب الغني نسميه الغني الحزين، لأن في نهاية مقابلته مع المسيح مضى حزينا لأنه كان ذا أموال كثيرة. وفي نهاية الفقرة الإنجيلية يقف بطرس كده يقول له خلاص بقى يا رب، ده ما فيش زينا، ها نحن قد تركنا كل شيء وتبعناك. يعني ماذا يكون لنا؟ يعني ما فيش أحسن مننا اهو، ما فيش أفضل مننا. فبين الشاب الحزين والتلميذ السعيد بطرس مقارنة أيضا. إذن نحن أمام مقارنتين ما بين طريق الأطفال وطريق الأغنياء، ما بين الشاب الغني وما بين بطرس أو التلميذ السعيد أو الفرح بسلوكه. إيه المشكلة في كل ما ذكرته؟ المشكلة تتلخص في قضية اسمها خطية التعلق المريض. أحد الخطايا اللي ممكن تختفي في حياة الإنسان ولا يدريها هي خطية التعلق المريض. الله خلق الإنسان حر، وخلق الإنسان على الأرض وقال له هديك عطايا كل يوم، هدي لك عطايا عظيمة زي الهواء والمية والشمس، ودي عطايا للبشرية، العطايا الأساسية للبشرية كلها، ودي عطايا لكل الناس. لكن كمان هديك عطايا كل واحد بقى بحسب طريقه، عطايا الصحة وعطايا الغنى وعطايا العلم وعطايا الدراسة وعطايا البحث وعطايا التكريس وعطايا الأسرة وعطايا التربية. طائفة من العطايا لا يمكن أن نحصيها، فعطاياك يا رب هي جديدة في كل صباح. تعالوا نرجع لهذه الخطية اللي ممكن تختفي في حياتنا. تختفي يعني تبقى موجودة ومش ظاهرة لينا. حتى على مستوى الجسد توجد بعض الأمراض الجسدية ليس لها أعراض ظاهرة، مفيش عرض معين. عشان كده يقول لك مثلا من الناحية الطبية كل فترة اكشف على كذا، قيس كذا، لأن مفيش عرض معين هيبان قدامك. الله عندما خلق الإنسان خلقه حرا لا يملك شيء. كل إنسان بيتولد لا يملك شيء، ولكن عطايا الله تديله حاجات كتيرة خالص. وعطايا الله تتدفق في حياته بصورة مفرحة بأشكال وألوان، مش وقت بحثها دلوقتي. ولكن يحدث أن الإنسان يقع في خطية التعلق بهذه العطايا وينسى العاطي. يرتبط بالعطية وبالنعمة وينسى يد الله التي أعطت والتي قدمت والتي منحت. ينسى، وممكن في نسيانه ده تتعاظم نفسه أمام عينيه ويشعر أن الحاجة اللي في إيديه هو اللي عملها أو هو سببها أو هو موجدها. حطها تحت أي مسمى. إيه نوعيات التعلق؟ أول نوع من التعلق المريض هو التعلق بالماديات أو المال. المال بلا شك نعمة من عند الله، ونعمة عالية القيمة جدا، ونعمة تعيش بها البشرية. شكرا يا رب. ولكن هذه النعمة
قد تزداد في عين الإنسان إلى أن تحتل مكانة الله، توصل تزيد في عين الإنسان لغاية ما يبقى هي بديل لله. ولهذا المسيح قالها بوضوح جدا: لا يقدر أحد أن يعبد سيدين أو ربين، إما الله وإما المال. وتصير خطية محبة المال، مش عايز أقول المحبة هنا، التعلق المريض بالمال بكل صوره، سواء الصور اللي تبان فيها الامتلاك، الاكتناز، البذخ، أو الصور العكسية زي صور الشح أو البخل أو إلى آخره. الشاب الغني كان من هذا المثال. شاب رقيق راح للمسيح قال له: يسوع، عندي سؤال عايز أسأله لك
ربنا يفتح له مصنع في الشارع اللي انت ساكنة فيه. تعلق مريض. ومرة من المرات رأيت أم تقول أنا عايزة بنتي تتجوز أي واحد، أي شغلانة من أي أسرة، شرط وحيد إنها تسكن في الشقة اللي قدامي. تعلق مريض، تعلق مريض. وقد يكون هذا التعلق في العلاقات غير النقية بين أشخاص في مستوى الشباب أو في نطاق الزواج أو نطاق الأسرة، تعلقات مرضية. وقد يكون أيضا في نطاق الخدمة، قد توجد بعض التعلقات المرضية ينبغي أن الخادم أو الراعي ينتبه إلى هذا. كل هذه صور من صور التعلق المريض. من يستطيع أن يخلص؟ السؤال بتاع النهاردة، من يستطيع أن يخلص؟ اعرف أيها الحبيب أن هذه التعلقات المرضية ترتبط بروح الغرور، روح الكبرياء، روح المعاندة، روح الإنسان المخدوع المتاخد مش واخد باله من نفسه. ترتبط بالإنسان الذي يرفض النصيحة ويرفض الصواب، تيجي تنصحه يرفض. حاجات كتيرة ممكن تكون مظاهر لهذا التعلق المريض اللي بيقول لنا عليه الكتاب النهاردة. حاول تكتشفه في داخلك. وقلت لك احنا ما بين نقطتين، ما بين طريق الأطفال الممهد للسماء وما بين طريق المتعلقين، مش هقول بقى الأغنياء، المتعلق بأي تعلق مريض اللي هو طريقه صعب للغاية. نعمل ايه؟ أحب أختم بنقط صغيرة للغاية. احنا في فترة الصوم وفي أسبوع التجربة. واحد، افحص ضميرك وكن صريحا مع نفسك. أرضية الصوم قدسوا صوما نادوا باعتكاف. أرضية الصوم يعني أقعد لوحدي. أرضية الصوم يعني أختبر نفسي. أرضية الصوم يعني أدخل إلى ضميري وأعماقي وأدخل إلى مخدعك وأغلق بابك. افحص ضميرك لوحدك. واضح أن الإنسان عندما دخل إلى هذا العالم لم يكن في يده شيء. حتى الهوى لما ابتدى يدخل في المجاري الهوائية ابتدى يعيط. أول حاجة يعملها الإنسان في هذا العالم بكاء. وواضح أنه يخرج من هذا العالم أيضا بلا شيء. إذن صور التعلق اللي في حياة الإنسان ممكن تعطله وتربطه بالأرض أكتر من السماء. افحص ضميرك، كن صريح مع نفسك، ما تستناش حد ينظر إليك أو ينبهك. نمرة 2، اكتشف أي خطية أو تعلق مريض مختفي في جنبات حياتك. ممكن جدا خطية تتسرب وتتسلل إلى داخلك. انتبه، اكتشف. زي بالظبط لما بنيجي نعمل نوع من الوقاية من الأمراض، بنعلم الشخص سواء رجل أو امرأة إزاي ممكن يعمل بعض الإجراءات الطبية البسيطة إنه يكتشف إن في بداية شكل من أشكال التعب. نمرة 3، اقعد بينك وبين نفسك وحط لنفسك كده، طب أنا أتخلى عن الحاجات دي إزاي؟ إزاي ما تبقاش هي السيد بالنسبة للإنسان؟ إزاي أستخدمها في حدودها الطبيعية؟ طبعا حول ده لجلسة اعتراف وجلسة توبة، وحول تعلقك المريض إلى أعمال رحمة وأعمال محبة. التعلق المريض يدور حوالين الذات، ذات الإنسان. اخرج من هذه الأنانية إلى الآخر،
واحنا بنصلي طول الصوم الكبير ونقول طوبى للرحمة على المساكين، وليس المقصود بها إطلاقا الحدود المادية، مش هي دايرتها الناحية المادية خالص. المقصود بيها الإنسان يخرج من ذاته، يخرج من قوقعة أنانيته. طوبى للرحمة على المساكين. عشان كده حول تعلقك إلى أعمال رحمة، أعمال محبة. حول وفكر وابتكر الوسيلة المناسبة لذلك. لا تنسى وأنت تصنع كل هذه الخطوات أن تتذكر أن للعمر نهاية وللحياة نهاية، وتذكر أن نهاية حياة الإنسان لا يعرف متى ستكون. طبعا عايز أضيف لك يعني في وسط الكلام، لأن الموضوع ده موضوع واسع قوي، إن ممكن إنسان يكون متعلق بخطايا، مثلا خطايا كذب، متعلق بخطية، أو متعلق مثلا إنه غاوي ينشر إشاعات وحشة، أو متعلق بأي طريق شرير. يعني التعلقات دي لا تنتهي، وفي الكتاب المقدس بحرها واسع خالص. فتذكر نهاية العمر وتذكر نهاية الحياة، واعلم أن الصوم المقدس هو أنسب فترة أن تكتشف فيها هذه الخطايا التي قد تكون في داخلك. فهو موسم توبة، وقدسوا صوما نادوا باعتكاف. وحط دايما نفسك ما بين الكفتين دول، كفة سهولة الطريق إلى الملكوت بالنسبة للأطفال ومن يمتلكون قامة الطفل، وصعوبة الطريق إلى الملكوت لمن يعيشون في هذا التعلق المريض. ويجي التلاميذ هم بيقولوا سؤالهم: من يستطيع أن يخلص؟ مين هيقدر على كده؟ فيرد المسيح ويقول: هذا عند الناس غير مستطاع، ولكن عند الله كل شيء مستطاع. نعمة الله وقدرة الله ورغبة الإنسان تستطيع أن تنهي هذا التعلق. ويجي في الآخر زي ما بطرس الرسول قال العبارة بتاعته، قال له: هي يا رب احنا تركنا كل شيء، خلاص بقى لنا ايه؟ فالمسيح يحطها له كده في شرح كامل: كل من ترك أبا أو أما أو إلى آخره من أجل اسمي، حبا في شخصي، يأخذ 100 ضعف. وهذا وعد أمين للمسيح، ويرث الحياة الأبدية. ونرجع للآية اللي يجب أن تكون أمامنا باستمرار صباحا ومساء: أو كثيرون أولون يكونون آخرين، وآخرون أولين. زي الأطفال وزي المتعلقين بالظبط. لو في وسطنا أطفال كده لهم دول في الآخر نمدي الكبار. يقول لك كثيرون أولون يكونوا آخرين، ولكن آخرين يبقوا هم أولين في طريق حياتهم. يعطينا مسيحنا يا أحبائي أن تكون حياتنا بلا هذه الخطايا المميتة. لإلهنا كل مجد وكرامة من الآن وإلى الأبد آمين.